سبحان هذا المستعين الصيام في رمضان سبحان اقتصد على الصيام بدخول في الجنة ثم الرجاء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مكتومة وسيلة لنا من القيامة وقولنا الحمد لله وصلى الشفاعة يوم وجد الناس صلى الله عليه وسلم على عليه وصحبه أكيد من عليه وعليه مطالب هداية الإسلام قد جاء في قول سيد القرآن فتركته شيئا لا يفرقون بواسطة الجنة ويبلغون فتركان شهر الناس الذي يبلغ القرآن الله الذي جاء في القرآن والكلام والكرم والكرم والإحسان الله والإيمان بالله والكتاب والقرآن الله السلام عليك يا كرمان يا شكر الصبر والإيمان السلام عليك يا كرمان يا شكر الحمد والإيمان السلام عليك يا شكر رمضان أين أنت وحوشكم في الدنيا السلام عليك يا شكر رمضان أين في دار الخلق والإيمان السلام عليك يا شهر التقديس والنبي والجاه السلام عليك يا شهر الطوفان السلام عليك يا خليل الرحمن السلام عليك صحابة صفوة المنام السلام عليك إسماعيل النبي والجاه السلام إلى يعقوب صدر يحزن السلام عليك صديق من الإخوان السلام أين صدر أصحاب القرآن السلام عليكم عيسى بن مريم السلام عليكم المصطفى على شفاعة الذين الصلاة السلام عليكم يا شباب أيها الناس هذا اليوم الذي يوم القرآن واستعاذة بالجلالة والتحميد ليس العيد من الغافل عن ذكره وشكره وحمده المجيد إنما العيد لمن خطأ وفضل الناس وأن خطايا العيد ليس العيد من فاسق الفاسق الكبير الرحيم بالقرش المجيد إنما العيد لمن خطأ وفضل الرحيم الحمود الفقار لمن العيد ليس العيد لمن غفل عن هذا اليوم وسعد لدربه الشهيد إنما العيد لمن أدرك الرحمن من كرم المجيد ليس العيد لمن أمسك يده من أداء مفروضة للفقراء المسكين لذلك عادي من العيد وأتى الصدقات المحمود بالفضل والرحمة الجديد ليس العيد لمن أدرك الجديد والعيد لمن رفع عن العيد ليس العيد لمن ترك مطايا والعيد لمن أخفي عن خطايا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الحمد يا معشر المسلمين رحمكم الله على ما سقط الفكر الباقي من الرسول ومسلما أو كان عليك الدار فاضلنا عن مسكة وصيامه وسائر فضل صلاة عدل بنشير فيه فقير وقادم وبلم ولو قدرهم وولد محمد إلى لزوجته وفضله وتفضيله من مقابل رحمه بالتجارة والعطوات من العقبة ولكن المؤمنين من بين اثنين على أيديهم من دون المتقين وصدقين وبهم نصف صائرا من تمام شهير صائرا من سبحان الله من أحسن الله مثقال مثقال شيء قدر مقدار محمد شجاع سنة في العالي قبل الوجود للصلاة ومن تقرأ عافى ولكم في يوم إن شاء ودعنا يوفقنا يا رب الصلاة يستعمل الرسول الطيب والسبحان الصيام يكمل للصلاة غير الصلاة في جنة أيها الناس عجل الصلاة قبل الموت وبعد الموت قبل الموت ومن بعد ذلك من الذين